بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم السبت 27 من رمضان. نقوم الآن بتجهيز وجبات إفطار الصائمين للنازحين في شمال قطاع غزة الذين يتعرضون لحرب التجويع وحرب الإبادة الجماعية التي يمارسها الاحتلال الإسرائيلي على أهلنا في شمال قطاع غزة. هذه الوجبات للنازحين سنقدمها للنازحين في شمال قطاع غزة بتبرع كريم وسخي من مؤسسة براستكس أسلام أباد. شكرا لكم على هذه الجهود لمد يد العون إلى أهلنا في شمال قطاع غزة. شكرا لكم وبارك الله فيكم على هذه الجهود. هو الحب يا الله في داخلي يسري، يضيء كنور الشمس ينفح كالعطر. هو الحب يا الله في داخلي يسري، يضيء كنور الشمس ينفح كالعطر. عبدتك إيمانا وحبا وطاعة، وأنس الرضا يا رب قد حل في صدري. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا الله في داخلي يسري. أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله